بداية طبعا انا شفت فريق الشباب متواضع جدا، لا انياب ولا طريقة لعب يعتمد عليها. دخولك الماتش بالطريقة دي انت ركبتهم عليه. الزمالك بصراحة كان يحتاج الى جرأة اكبر. على فكرة طبعا انا انسان بيتكلم عن رأيه في المباريات، مش ورقة وقلم وتحضير بقى اخد 3 ايام واتابع بقى الاستوديوهات التحليلية وافضل احضر قبلها ب 90 يوم. انا بتكلم من مصطلح ان انا لعبت كورة من ايام ما كنت في ابتدائي. تعرف مصطلح شخص رادع كوره؟ طب تصدق بالله انا ضربه الجزاء وانا بتفرج عليها قلت عقليه اللاعب ده هيعملها بنفس الطريقه دي، هيكون تشب خفيف كده يعني ناحيه الشمال شويه، لان دي طبعا مش عقليه لاعب عربي في التعامل مع الضغط. وقبل كده كنت بتفرج على ماتش الارسنال وبرشلونه وقلت على ضربه جزاء ساكا هتضيع في الحته الشمال طبعا من طريقه الوقفه بتاعته. وبرده لما شفت ضربه جزاء فينيسيوس اتكلمت على التكنيك بتاعه وقلت ان هو هيضيع. حتى ماتش الاتحاد الاخير لما اتكلمت عليه قلت ان هو ماتش مغلق وماتش الهدف الواحد. هي معطيات وقراءه المباراه، مش بتاع تحضير ولف ودوران على الاستوديوهات لمده 5 ايام. ماتش الزمالك بصراحه ما كانش عاجبني. الشباب فريق متواضع جدا، ما عندوش طريقه لعب، ولولا ضربه الجزاء الهزليه الماتش كان هيكون في حته تانية. العارضه طبعا، اشكروا العارضه بتوع الشباب يا عم. وسيريو ارحمني بقى من الزفت السيسي ده، تعبنا اقسم بالله تعبنا. ورساله طبعا لميدو، انت عملت صفقات؟ لا. طب عندك سكواد كويس؟ لا. امال دخل البطوله العربيه ليه بما انك عربي يعني؟ الزمالك بصراحه كان يستحق نقطه على الاقل. معطيات المباراه كانت بتقول كده، وموعدنا مع النصر ان شاء الله.